السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا رحروحات. عارفين في مشكلة كده بتقابلني لما باجي استقبل اوردر من اي حد في البيج بتاعت البراند، سواء انستجرام سواء فيسبوك، واللي هسيب لكم اللينك بتاعها ان شاء الله زي كل مرة. اللي هي البنات بتكون مش عارفة هي عايزة ايه، او مش عارفة ايه اسماء النقابات، او ايه اللي هي ممكن تطلبه. بصوا انا هحاول اختصر لكم كده شكل النقابات وبتستخدم ازاي والمقاسات الحلوة فيها. بصي يا ستي، اول حاجه النقاب الماليزي ده اللي هو بيبقى مربع، الخمار بتاعه مربع واحنا بنقسمه زي سمبوكسه كده، بيبقى مثلث معانا زي ده كده. دي اسمها لسمه، دي اللي انا لابساها دي اسمها لسمه. وده الخمار الماليزي اللي هو بيبقى مربع حلو. ده المقاسات الحلوه فيه ايه؟ بيبقى 1.5 متر في 1.5 متر الطبيعي، اللي بيبقى مغطي الظهر كله، ومن قدام مغطي لغايه تحت البطن بشويه لو انت هتسيبيه زي كده. اما لو مش هتسيبيه زيي هيبقى هتلفيه عادي، بتجيبي دبوس من هنا كده، بس عشان ده قصير شويه مش عايزه ارفعه، بتجيبي دبوس كده ومن الناحيه التانيه دبوس كده، يبقى شكله حلو قوي. حلو. تاني حاجه استنى عشان البتاع ده فوق قوي كده. تاني نوع بيبقى برضو النقاب بيبقى زي ده، اللسمه بطرحه عاديه زي اللي انتوا كنتوا بتلبسوها واللي احنا كنا نلبسها قبل الحجاب، قبل النقاب وكده، طرحه مستطيله، وغالبا بتبقى 2 متر في 85 سم. في ناس انا بلبس 160 في 60 سم، لكن الطبيعي اللي الناس بتحب تلبسه عشان يبقى طويل وواسع جدا بيبقى 2 متر في 85 سم. حلو. تاني نوع من النقاب هو النقاب ده. بصي يا ستي، الناس بيقولوا عليه ايه ده؟ يا اما ده في ناس بتقول عليه نقاب مسطره، اللي انا بقول عليه المسطره، وفي ناس بيقول عليه نقاب قمر، والطبيعي اللي مشهور بيه اسمه نقاب سعودي اللي هو ده. استنوا عشان ايه اظبط كده. ده برضو عندي في البراند بتاعي. انا مش، وده انا عايزه اقول لكم انا بعمل منه الشريطه تبقى رفيعه، في منها شريطه بعرض القمر ده او بعرض الشريطه دي، تبقى كلها على بعضيها كده. ده بقى اهو، بصوا طبعا عامله زي الهبله عشان البتاع دي طالع منه اهو. ده مقاسه بقى بيبقى ايه او حلو في ايه؟ اولا ده تلبسيه، احلى حاجه تلبسيه على طرحه مستطيله. ليه؟ لان انت لو لبستيه على طرحه زي اللي انا لابساها دي، بص هتبقى عامله ازاي كده مثلا. يعني البتاع اللي طالعه دي من قدام هتبقى طالعه خالص، مش هتعرفي ان انت مش هتتعدل، ومن هنا برده مش هتتظبط. حلو. ده تلبسيه على طرحه مستطيله، المقاس اللي انت تحبيه براحتك. المقاس بتاع النقاب ده بقى عشان وانت بتطلبي تعرفي ان المقاس المناسب ايه. هو عامه زمان لما كنت بشتري النقابات اللي في السوق كانت بتبقى 40 سم، هي عندي بادئه من 20 سم، هو ده 25 على فكره، او ده 24 سم او حاجه. انا عندي بتبدا من 20 سم، انت على حسب ما انت عايزه. 20 ده قصير جدا، بس المقاس المظبوط اللي ينفع مع النقاب ده ال 35 سم او ال 30 سم، ده المناسب الطبيعي اللي كل البنات بتلبسه. وايه تاني؟ في حاجه برضو عايزه اقول لك عليها، علشان برضو البنات اللي بتطلب مني ما بتبقاش عارفه وبيحصل يعني لخبطه. بصي ده كده ثانيه، فين هو انا ليه البتاع مش عارفه اظبطها؟ بصوا ده استك داخلي. ده بيعمل ايه؟ ده لو انا لابسه النقاب كده، ده انا معلش بس عشان ايه الواحد عايز يعمل الفيديو، لو انا لابسه النقاب كده مش هعرف انزله تحت، هعمله كده مش هعرف انزله تحت. ليه؟ عشان الاستك داخلي. ده لو انت بتشتري وشايفه ان الاستك عايزه تنزلي النقاب تحت، تاخدي استك داخلي. لو عايزه تنزليه تحت يبقى استك خارجي مش داخلي. كنت نزلت لكم قبل كده الاستك الخارجي وهحط لكم صورته دلوقتي برضو عشان الحته دي مش اكتر. ده برضو مقوى، دي مقوى. الحلوه عندي انا مش بحطه فازلين، الفازلين ده عامل زي الاشاعه كده، الاشعه بتاعت لما تكون رجلنا مكسوره او حاجه، وبيكون محشي لما بتيجي. انا كنت مشتريه والله واحد من براند معروف جدا مش مصري، وكان غالي جدا، مش بدون اسم عشان برضو ما اظلمهوش. والله العظيم 3 كلكع وكسر وبقى شكله زي النيله بقى كده. ده اللهم بارك انا بغسله وبكرمشه
ولا بيجرى له اي حاجه. اللهم بارك يعني، اللهم بارك، ربنا يجعل الكلام ده خفيف عليه. خلصنا من ده، حلو. بعديه بقى بيجي حاجه زي دي كده، وده اسمه نقاب التندة. ليه تندة؟ عشان ليه حته قماشه من هنا زياده بنغطي بيها العين اهو. ده اسمه نقاب تندة، دي لبسته اهو. واللي بيسري على النقاب التاني بيسري على النقاب ده. في ايه بقى؟ ده برضو يتلبس، احسن حاجه يتلبس على طرحه مستطيله عشان تعرفي تظبطيه. التندة اهي. بس الفكره بقى ايه، عايزه اوريكم يا رب بس النقاب تحت ما يتقلعش معايا. ده اهو، ده استك خارجي. هوريك يعني الفرق ما بينه وما بين الاستك الداخلي، ان الاستك الخارجي بنزل النقاب لتحت. حلو اهو. مقاساته برضو عشان تشتريها وتطلع مظبوطه معاكي من 30 سم ل 35 سم. عايزه 40 سم مفيش مشكله، عايزه 25 سم مفيش مشكله، يعني كله تمام. انا عندي كله بيبقى عرض 40 سم او 38 سم. بس انا عايزه اقول لك لو انا هلبس نقاب العرض بتاعه انا هخليه بكتير قوي 35 سم او 33 سم كمان، عشان كل ما بيوسع كل ما بيبقى شكله بصراحه مش حلو، مش عاجبني يعني. فدي الفرق ما بين النقابات. في النقاب اللي هو بيقولوا عليه الملكي ده، اللي هو بتاع كده بيقولوا عليه بقصه، وده طبعا يعني من اسمه باين ان هو ما ينفعش، مش ساتر اصلا، ملوش لازمه. ايه تاني؟ في نقاب ايه تاني؟ احنا قلنا التندة والمسطره والماليزي، وقلنا ان دي اسمها لسمه، وده نقاب ده خمار ماليزي. ايه تاني؟ طبعا انتوا عارفين الملحفه وعارفين ايه الحاجات التانيه اللي هي ايه بعيدا عن النقاب دلوقتي. فهمنا احنا لما نيجي نطلب نقاب هنطلب بناء على ايه؟ اللسمات دي 25 سم علشان تاخدي لسمه تحسي انها طويله معاكي. انا بحب اللسمه القصيره، فدي يعني ايه ما بتعبنيش ولا حاجه، يعني انا برتاح فيها. انت عايزه لسمه اطول يبقى خليكي في ال 35 سم او ال 30 سم، يعني العادي ما بين الحتتين دول. بلاش 25 سم عشان ما يبقاش قصير عليكي قوي، وما تتعديش ال 35 لو انت من الناس اللي حركتها كتيره ومش عايزه تتلخفني. يا رب يكون الفيديو حد ما فاتكم. ان شاء الله هحاول اعمل لكم فيديو تاني. لو اي حاجه ليها علاقه بالنقاب او الخمار ما تنسوش تعملوا سبسكرايب على البراند بتاع البيج بتاعت البراند على الانستجرام وبرده على الفيسبوك. ويا رب يكون حضوري كده مش رخم. السلام عليكم.